مرحبا وأهلا وسهلا بكم أعزائي المشاهدين أينما كنتم، أتمنى أن تكونون بخير وفي صحة جيدة. الموضوع تاع نهار اليوم مغني الراب تراب كينغ يكلاشي المغني كدا جابوني ونوميديا الزول على جال الغنية تاعهم. كيما على بالكم المغنية والمغني نوميديا الزول وكدا جابوني اطلقوا الكليب تاعهم جديد على الغنية تاعهم انا وانت، وكيما على بالكم الكليب دار حالة و même pas 4 jours جاب 2.3 ملايين vues. تراب كينغ ما عجبوش الحال وقال سمعت هاد الغنية وما عندها حتى معنى، وسمعتها جاني قلبي، ما تستاهلش انه في 4 ايام تجيب 2.8 ملايين، الغنية ما عندها حتى معنى. وقال ثاني بلي هاد les vues مشريين، وقال ما تحشموش على الشعب تشرو هاد les vues كامل تحصلوا فيها. وكيما على بالكم بلي ما عندوش الحق، parce que في اليوتيوب لو كان تشري les abonnés ولا تشري les vues ما راحش تطلع كامل في ال tendance تاع اليوتيوب. والغنية عندها 4 ايام وهي في ال tendance، وانا بالنسبة ليا الغنية بزاف شابة وعجبتني. وتان قال الكادر الجابوني قال له درت كليب مع معزة، يعني كلاشان المغنية نوميديا للزول بسبب الصوت ديالها. المهم انايا في رايي ان الغنية تستاهل les vues تاعها، غنية شابه راهي دايرة حاله في التيك توك في الانستغرام في مواقع التواصل الاجتماعي. لحقنا نهاية la vidéo تاعنا، ما بقى لي غير نقول لكم اتهلاو في روحتكم، ما تنساوش تابونيو la chaîne وتخلوا لي رايكم في les commentaires. بقى على خير.